مساء الخير، أنا نهلة كرم، كاتبة مصرية مواليد سنة 89. اتخرجت من إعلام دفعة 2010. صدر لي 4 أعمال، هما مجموعتين قصصيتين وروايتين. ال4 كانوا دخلوا في الشورت ليست لجائزة ساويرس. الحمد لله يعني أخيرا خدتها عن آخر رواية ليا اللي هي المقاعد الخلفية سنة 2020. بالنسبة لدخولي الأدب، أنا من زمان يعني من وأنا في ثانوية عامة كده كنت ابتديت أكتب شعر، كنت ابتديت أقرأ كتير لشعراء، فابتديت إن أنا أقلدهم. يعني كان بالنسبة لي عندي فكرة إن أنا نفسي أبقى شاعرة زيهم، لحد ما دخلت الكلية وقريت رواية تغريدة البجعة الأستاذ مكاوي سعيد، أو أستاذي يعني الله يرحمه. وساعتها قررت إن أنا أكتب رواية، ويعني ما كنتش اعرفه ساعتها. انا كتبت رواية على مدار 3 شهور ودخلت اشتغلت في الصحافة. فساعتها كنت بتكلم مع حد في الصحافة يعني ان انا عايزة انشر الرواية بتاعتي، فاقترحوا عليا ان انا اروح لاستاذ مكاوي سعيد لان هو كان ساعتها مشارك في دار نشر. فهو ساعدني مش بس ان انا اكتب رواية من غير ما هو يعرف لما قريت روايته، لكن كمان ساعدني لما رحت له وقابلته لأول مرة بالرواية بتاعتي وقلت له ان انا عايزة انشر. في الوقت ده الرواية ما اتنشرتش، بس هو ساعدني بقى، حطني على اول الطريق اعمل ايه في الكتابة. انا نفسي بعدها يعني فضلنا نأجل يعني ان احنا ننشر الرواية لحد ما انا نفسي ما بقيتش عايزة انشرها، لاني كنت اتطورت وحسيت ان انا تجاوزت مرحلة الرواية دي. بس المهم ان انا كنت ساعتها دخلت في فكرة ان انا عايزة اكتب وابقى كاتبة. دي بداية سكة الادب بتاعتي يعني. انا بميل اكتر للكتابة الواقعية الاجتماعية والنفسية. يعني مثلا اول رواية ليا على فراش فرويد كانت فكرتها ان بنت مرت بظروف نفسية صعبة جدا في طفولتها ومراهقتها، فبتقرر انها تتعافى بانها تتخيل سيجموند فرويد عالم النفس قاعد قدامها كل ليلة وتحكي له، ومن خلال ده بقى بيحصل تداعي حر وبتحكي له كل حاجة عن طفولتها ومراهقتها وبتتعافى يعني من خلال الحكي. فأنا بحب الموضوعات النفسية والاجتماعية برضو، يعني إنها من خلال الحكي نقدر نعرف المجتمع كان يعني بيتطور إزاي في الفترة دي، في فترة بقى التدين الظاهري، ظهور شرايط عمرو خالد في الميكروباصات. التطور بقى ده بيحصل في الشخصية، بنقدر نعرف من خلال حكيها إزاي المجتمع نفسه اتطور. ده يعني ده الطريقة اللي أنا بحبها، ده نوع الموضوعات اللي أنا بحبها. وبحب برضو الفانتازيا، يعني عندي مجموعة تانية بتكلم فيها على لسان الجمادات، فبحب أنوع في الموضوعات، يا إما كده يا إما كده. زرت كوريا الجنوبية في 2017 للتبادل الثقافي بين الشباب الكوري والشباب المصري والعرب. يعني كان معانا عرب من جميع الجنسيات ومن جميع المجالات كمان، والمصريين كانوا من جميع المجالات. يعني أنا كنت مثلا من جهة الأدب، وكان معايا حد في الإذاعة، وكان معانا حد تاني دكتور جامعة، وكذلك برضو العرب كانوا من مجالات متنوعة. الزيارة دي بالنسبة لي هي 5 أيام. يعني أنا سافرت برا مصر، مش كوريا بس، يعني سافرت برا مصر في ألمانيا كمان. الزيارات القليلة اللي هي بتبقى أيام قليلة بتبقى يعني ثرية في حاجات ومش ثرية في حاجات تانية. عمرك ما هتقدر تكون وجهة نظر عن ثقافة من زيارة 5 أيام. يعني مثلا وقتها أنا خدت انطباع عام سطحي عن الثقافة الكورية. شكل الناس هناك، لبسهم، هم بصراحة يعني أنيقين جدا. أنا كنت بقعد أتفرج على البنات في الشارع لابسين إيه. هم بيهتموا بالجمال قوي، بيهتموا بشكلهم جدا، مظهرهم. وده دي النقطة اللي أنا بتكلم فيها، إنه ممكن الواحد ياخد من سفرية زي دي فكرة سطحية عن الثقافة. زي مثلا انك تتخيل ان هم عشان خاطر بيلبسوا براحتهم واحنا ما عندناش حرية في اللبس، فان هم اكثر حرية مننا، او ان الستات واخدين يعني حقوقهم كاملة بشكل رهيب. ودي النقطة اللي هتنقلني للجزء بتاع الادب. يعني ممكن انا سافرت 5 ايام على بال ما باخد على الاوضاع هناك، وعلى بال ما باخد صورة ممكن ما تبقاش صورة كاملة، او ممكن تكون صورة سطحية. لكن خلال مثلا قرايتي لرواية
لرواية من الروايات بتاعتهم زي رواية مولودة عام 1982 لتشونام جو، اقدر ان انا اكون فكرة اوسع كتيرة عن المجتمع. يعني قرايتي للرواية في خلال مثلا 9 ساعات اخلصها، اكون فكرة اكتر من سفر 5 ايام، لان الرواية نقلتني لاجواء تانية خالص. يعني انا كنت متخيلة مثلا ان هم اكثر حرية زي ما قلت، بس الرواية خلتني احس ان هم شبهنا. كنت متخيلة ان هم مختلفين عننا، البنات واخدة حقوقها وحريتها عننا، لكن الرواية ورتني انه لا، البنات شبهنا جدا. يعني من خلال فكرة انه واحدة فجأة بتتقمص شخصيات زوجة مخلفة حديثا، بتتقمص شخصيات مرة مامتها جوزها بيكتشف انها فجأة ما بقتش هي، فجأة بتبقى بتتقمص شخصية مثلا صاحبتها اللي توفت. من خلال ده بتتخيل انه مثلا الحكاية هتمشي كلها في تقمص الشخصيات. لا، شونام بتاخدنا للمجتمع الكوري على مدار 40 سنة، بتنقلك ازاي حصل في تطور، ازاي كان في عدم مساواة رهيبة بين الستات والرجالة، ازاي مثلا مامة اللي هي البطلة دي في يوم من الايام راحت تشتغل في مصنع عشان تقدر تصرف على اخواتها الولاد، لانه هم بيعتبروا كانوا في الفترة دي ان الولاد هم اساس نجاح اي اسرة. البنات مش مهم يشتغلوا في مصنع عادي ويقعدوا يشتغلوا بالساعات وفي الاخر ياخدوا مبلغ قليل جدا عشان يصرفوا على اخواتهم الولاد اللي في الاخر يتخرجوا من كليات مرموقة. من خلال يعني الحكي على مدار الرواية بنكتشف انه شبهنا جدا. البنت في تطورها، في المدارس اللي بتدخلها، في التفرقة في المعاملة بينها وبين اخوها الولد، مامتها اللي اجهضت البنت اللي المفروض كانت تيجي تالتة عشان خاطر يبقى فيه ولد في الاسرة. لو في حاجتين هيتوزعوا عليها هي واخوها واختها، يبقى النصيب الاكبر يروح للولد والنصيب الباقي يتبقى للاختين. تشابهات كتير قوي بيننا وبينهم. يعني مثلا انا اتصدمت وانا بقرا الروايه لما لقيتها بتتكلم في انه هي في المدرسه كان في متحرش مشهور بيقف تحت مدرسه البنات ويعمل افعال جنسيه مثلا. انا اتصدمت لان المشهد ده انا كاتبه زيه بالظبط في روايتي على فراش فرويد اللي هي صادره 2014. فالتخيل بتاعي قبل قرايتي للروايه وبعد قرايتي للروايه عن المجتمع الكوري اتغير تماما. عشان كده بقول ان الادب ممكن ينقل صوره من الحياه اليوميه تبين لنا قد ايه ان في تشابهات بين المجتمعين. ممكن حد بيتفرج على اغاني كورية او يتفرج على افلام، ممكن الافلام ممكن تبين اكتر، بس يتفرج على اغاني يعني يشوف الحياة من على السطح ما تبينلوش زي ما يدخل قوي في المجتمع الكوري من خلال الادب. ممكن زيارتي لكوريا الجنوبية زي ما قلت ما تكونش خدت وقت طويل انها تضيف لي كتير. يعني تضيف لي كتير بمعنى انها تغير لي وجهة نظر كاملة عن الحياة في مجتمع تاني، بس هي ورتني مجتمع، يعني ورتني مجتمع مختلف عن مجتمعنا. عادة احنا لما بنروح مكان جديد بنراقب اكتر بالعين، يعني حتى لو مش فاهمين لغة اللي حوالينا بس بنبقى قادرين نراقب تصرفاتهم. ف لا يعني ضفت لي من خلال الصورة البصرية، يعني ازاي مجتمعهم مختلف عننا. ازاي مثلا انا اقدر كنت اسيب الفندق بتاعي وانزل الساعة 1 بالليل عشان جعانة عايزة اشتري حاجة مثلا اكلها، ازاي انا ما اقدرش اعمل كده في عندي واقدر اعمل كده هناك. فالفروق دي بتضيف مش بس ليا كروائية، لخبرتي الانسانية انا يعني. ممكن اوصف الادب الكوري بعد قرايتي لحاجات كتير منه ان هو ادب انساني، بيركز اكتر على اللي جوه، يعني مش بياخد برضو الامور من على السطح، يعني بيركز على المشاعر، الدوافع النفسية، المشاعر المعقدة جدا. يعني مثلا في رواية زي النباتية بتبتدي الرواية بوصف يعني زوج لمراته بان هو يعني ما كانش في حاجة مميزة قبل ما تكون نباتية، عادية خالص، يعني اتجوزها وهي عادية وكان شايف ان دي ميزة ان هو يتجوزها عشان خاطر مثلا
يعني هي كمان ما تبقاش عبء عليه، لانه لو اتجوز واحده مش عاديه هتبتدي تلاحظ المشاكل اللي عنده، هتبتدي تلاحظ مثلا ان هو عنده كرش، فهو زي اي زوج مصري ممكن يجي يتجوز واحده عاديه عشان خاطر يعني ما تعملوش مشاكل، تبقى حياتهم هاديه. اعتقد ان ده تشابه بيننا وبينهم برضو في الادب وفي الكتابه عموما وفي الحياه عموما. ده الجانب النفسي اللي انا اقصده، انه الابطال طول الوقت بيشرحوا اللي جواهم، بقدر افهم اللي جواهم من خلال مونولوج داخلي او من خلال موقف يحصل فحد يشرح حاجه. وكمان ممكن اقدر اقول ان هم بسطة جدا في التعبير عن الافكار بتاعتهم. انا ما بحسش بصعوبة في القرايه، يعني على مدار قرايتي للروايات اللي قريتها ما حسيتش خالص ان هم مكلكعين في الكتابه. حتى لو موضوع زي النباتيه، تحول واحده فجاه ان هي تبقى نباتيه، احنا مش فاهمين التحول ده بسبب ايه، بسبب حلمته حلم مقرف، دم ولحمه وحاجات كده غريبه، قررت انها تصحى في نص الليل وترمي كل اللحوم اللي عندها، ما عملتش حساب بقى لكل اللي حواليها، جوزها، اي حد يعني، مش هتاكل لحمه تاني، هي قررت كده بسبب حلم. بتشرح بقى من خلاله الروايه، بتتصاعد الاحداث لحد ما بتوصل لحاجات مرعبه جدا، يعني اللي بتدمر حياه الاسره بتاعتها والاسره التانيه، بس بالنهايه بنقدر نمشي معاها خطوه خطوه واحنا فاهمين، يعني بنقدر نبقى متفاهمين، مع ان احنا يعني ترند النباتيه عندنا مش عالي، مش موجود قوي بشكل كبير، بس تقدر تجذبك الروايه من اول للاخر انك تقراها وتبقى متفهم الدوافع وتبقى حاسس بالبطله جدا. فهم عندهم في سردهم للاحداث في دراما، بس في نفس الوقت في وقوف عشان تقدر تفهم اللي جوه. انا ممكن ارشح جدا وبقوه يعني روايه مولودة عام 1982 لتشو نام جو، لان اي بنت مصريه هتقراها هتحس نفسها فيها، يعني ما تسالونيش ازاي، بس هتحس نفسها فيها في كل حاجه، في كل التفاصيل، في ابسط يعني ابسط التفاصيل. وكمان ممكن ارشح روايه النباتيه لهان كانج، واللي خدت جائزه المان بوكر سنه 2016. وهان كانج انا مش هرشح لها بس روايه النباتيه، انا كمان ممكن ارشح لها حاجات تانية، لان انا بحس ان عندها مشروع، هي بتقدر تكتب في كل المواضيع، ممكن تاخد من موضوع صغير حاجه تفصيله صغيره قد كده تكتبها، زي في الكتاب الابيض. هي مش روايه، هي نصوص شعريه اكتر. هي دخلت المان بوكر الشورت ليست بتاعت المان بوكر في 2018. وممكن كمان ارشح لها روايه افعال بشريه. بالنسبة للأعمال المترجمة عن الكورية، يعني أنا كنت في غاية سعادتي وأنا بقرأ كل تقريبا الأعمال. مولودة عام 1982 ترجمة منار الدنيري، أو الكتاب الأبيض لهان كانج ترجمة محمد نجيب، أو النباتية ترجمة محمود عبد الغفار. بصراحة أنا قبل ما أقرأ يعني كنت ببقى متخوفة شوية من فكرة إن اللغة الكورية صعبة، الثقافة الكورية يعني ثقافة فريدة جدا، ففكرة ان حد يجي يترجم اكتر تخوف بتبقى يعني مقلق، يعني اكتر حاجة بتبقى مقلق منها هي ان الترجمة تبقى ترجمة، ودي حاجة انا ما حسيتش بيها. انا حسيت ان انا بقرا حاجة رواية اصلية، يعني ما حسيتش خالص ان انا بقرا حاجات مترجمة. حتى في رواية مولودة عام 1982 كان في مصطلحات بتاعتنا احنا، يعني كان في مصطلحات عامية من عندنا احنا، فدي حاجة ما حسيتنيش ابدا انها مترجمة، ودي حاجة أنا بشكر عليها المترجمين جدا يعني. أنا نفسي جدا إن يحصل ترجمة أكتر للأدب الكوري، يعني أنا مش عايزة أكتفي بالروايات اللي أنا قريتها، عايزة أعرف أكتر المجتمع، عايزة يعني يبقى في مجموعات قصصية وروايات أكتر، فده محتاج إن يبقى في نشاط أكتر في حركة الترجمة، يبقى في عدد أكبر من المترجمين. زي ما انا عرفت الثقافة الكورية اكتر من خلال الادب الكوري، بتمنى ان الادب الكوري ينتشر اكتر في مصر. يعني مثلا احب لما اروح اي كافيه
الاقي فيه روايات كورية زي ما بلاقي فيه روايات مصرية وروايات احيانا بتبقى مترجمة مشهورة، روايات عالمية. يعني احب ان انا الاقي ادب الكوري كمان في الاماكن دي. ده هيسهل اكتر ان الناس وهي قاعدة مستنية حد تفتح، والله تفتح مثلا تلاقي رواية زي النباتية تشدها من اول جملة فتبتدي تكمل، فتقرر انها ممكن تشتري الرواية دي وتخليه نسخة عندها في البيت. فبكده ممكن ان الموضوع ينتشر اكتر. نصايح للكتاب الشباب ان هم يعني ما يستعجلوش قوي على النشر او ما يستعجلوش على المردود بتاع الكتابة. يعني لو حاسين ان في عمل غير مكتمل يستنوا عليه ويقروا اكتر ويعيشوا اكتر. هي في الاخر الكتابة رحلة، ما هوش كلام انشائي، هي كتابة رحلة فعلا. فاحنا بنتطور خلال الكتابة، بنتطور طول الوقت وبنتطور كمان من تجاربنا. ف يعني لازم نفهم انه الحاجة بتيجي بالراحة وما نستعجلش على المردود كمان. يعني زمان وانا صغيرة عن كده كان كل حاجة في دماغي هي عايزة اقدم عشان افوز بجايزة، عشان خاطر اسمي يكبر. كل ده مشروع، ولحد دلوقتي ممكن نبقى نفسنا في جوائز، بس الفكرة ان مش ده المردود الاساسي، مش ده المردود اللي احنا ممكن نبقى مستنيينه طول الوقت. الكتابة مش هتبقى جوائز بس، ولما بنكبر كمان بنعرف ان في صعوبات تانية ليها علاقة بالكتابة اكبر من ان انت تبقى مستني جايزة مثلا، او ان اسمك ما يبيعش، ان الكتاب بتاعك ما يبيعش. في حاجات تانية ليها علاقة بالكتابة نفسها، شغلك انت على الكتابة نفسه، تطورك انت. احنا مش في مجال منافسة في الاخر، يعني انا مش بنافس كتاب، كل واحد ليه بصمته. النصيحة التانية المهمة قوي، لان دي انا مريت بيها بشكل شخصي، هي ورش الكتابة. ناس كتير بتيجي تتكلم معايا ناخد ورشة مع مين او نعمل ايه. ورش الكتابة مش هي الاساس، مفيش ما هوش اللي بيدي ورشة الكتابة ساحر هيحول حد من مش كاتب لكاتب. هو الشخص بيبقى عنده موهبة وعنده استعداد. ورشة الكتابة ممكن تساعد شوية وممكن ما تساعدش. يعني مثلا انا دخلت ورشة كتابة في 2014، كانت تبع معهد جوتا. استفدت منها جدا، انا كنت اوريدي نشرت، بس استفدت منها لان احنا اتكلمنا على نقط القوة والضعف عند كل حد فينا. حد مثلا نقطة الضعف عنده ان هو بيرغي فيتعلم التكثيف، حد تاني عنده صنعة بس ما عندوش روح. الورشة فادتني على المستوى ده، في حين ان في ورش تانية ممكن ما تفيدش. في ورش تانية بتبوظ الواحد، يعني بتخليه خارج متكلم كلام نظري كتير قوي، ولو حد مشي بالكلام النظري ده في الكتابة ممكن يبقى مقيد فما بتفتش. فقبل ما تروح اي ورشة كتابة لازم تكون سائل كويس جدا انت هتاخد مع مين. نوع الشخص اللي بيدي ورشة الكتابة ده، هل هو شخص منفتح يقدر ان هو يستوعب انواع الكتابة المختلفة؟ يعني لو عنده واحد بيكتب مثلا فانتازيا وحد تاني بيكتب رعب، هل هيفرض عليهم اسلوبه ولا هيقبل كل الانواع المختلفة بالشكل اللي هما بيكتبوا بيه، ويوجههم بقى يكتبوا ازاي بالطريقة المناسبة، او حتى يديلهم نصايح على النوع بتاعهم ما يغيروهمش. فدي نقطة مهمة جدا بالنسبة لأي حد بيفكر يدخل الكتابة وبيفكر ياخد ورشة قبل ما يدخل. أنا حاليا خلصت رواية هي مع الدار المصرية اللبنانية، مستنية بقى معرض الكتاب يخلص ومستنية الدوشة دي كلها تخلص عشان أراجعها مراجعة أخيرة وإن شاء الله تتنشر قريب. أنا مبسوطة جدا إن أنا كنت معاكم النهاردة، وبشكر المركز الثقافي الكوري على استضافته ليا النهاردة.